السلام عليكم. اليوم سنحضر وصفة الغريبية هشة ومقرمشة وبمكونات قليلة جدا. نضع في إناء 3 أكواب طحين، نضيف نصف ملعقة صغيرة خميرة كيميائية، القليل من القرفة، 6 ملاعق سكر ناعم، نخلط المكونات الجافة مع بعض، نضيف 3 ملاعق زبدة ونترك ملعقة للأخير. نخلط الزبدة مع الطحين جيداً، نضيف الزيت تدريجياً حتى نتحصل على عجينة متماسكة. ونستمر في الخلط حتى يدخل الزيت في الطحين. نفرك العجين جيداً بين اليدين. ونستمر في إضافة الزيت حتى تتشكل معنا كرة. نضيف الملعقة الرابعة من الزبدة ونجمع العجينة. وهذا هو قوام العجينة. يجب ألا تكون طرية كثيراً حتى لا تنزل في الفرن. نشكل كرات حوالي 35 جرام ونرفعها قليلاً للأعلى. نكمل تشكيل العجينة بنفس الطريقة. نزينها بقليل من القرفة. ندخلها الفرن 180 درجة مدة 20 دقيقة. وهذا هو الشكل النهائي لحلوى اليوم. جربوها، أكيد تعجبكم ويمكن تحضيرها في وقت قصير جدا. إذا أعجبكم الفيديو اشتركوا في القناة وشكرا لكم.